السلام عليكم، معكم نبيل السكيلي. رجعت من روسيا، ارتحيت واحد شويه، دابا لي فاكونس. حنايا دابا في الاقاليم الجنوبيه، عندنا تقريبا واحد 1000 كيلومتر من هنايا حتى لمراكش. ايوا غادي نشوفوا في هاد لا ديستانس اشنو كيخزن لينا هاد لو تيريتوار ماروكان. الطريق ما بين العيون وطرفايه ضروري نديرو واحد ليسكال في واحد لو سيمتيير. هاد لو باتو سميتو اغماس، كانوا تيقطعوا من هاد لي كوت حتى لي زيل كناري. في 2008 يزون فيها نوفراج، ضربوا شي صخر وسط من البحر، جاو لي زيليكوبتير لي بيشور عتقوا كلشي، ولكن بقى الكادافر ديال الباتو ديالهم دايما الله. دابا شادين الطريق الساحليه لو لون ديال لاكوت حتى لمدينه طرفايه. دونك واحد المساله اللي مهمه بزاف سيغ لا روت، سورتو اون فوا اللي الواحد تيدوز من مورا طرفايه والعيون لتحت، سي فوالا هاد زحف الرمال. سي كو هاد لي دون اللي تنشوفو حنايا حدانا راه كل مره تيتبدل لهم الاتجاه ديالهم اون فونكسيون دو لا ديريكسيون اللي تيصوت فيها البرد اتسيتيرا. دي فوا راه تقدر تكون غير واحد 5 سنتيم ديال الرمله سيغ الشانتي، الواحد يكون غادي بديك 80 ولا 100 كيلومتر في الساعه والله يحفظ تقدر توقع شي حاجه. دونك سيغ لا روت دو ديزير il faut être très vigilant. بشوي عليكم بان لكم العجاج، عرفوا بانه غادي يصوت الرمله وسط الطريق، وخذوا الاحتياطات ديالكم ولا زربه على صلاح. ولا فين حنا دابا؟ حنا في طرفايه. دور هنا باش تشوف كاسامار. دور ضروري. ها هي كاسامار هذه دار البحر، واحد علامه تاريخيه. كاسامار هي كانت اول ميناء اللي داروه هنايا تماما باش يتعاملوا مع اوروبا. طب سماك الله. عبد الكريم. عبد الكريم، سميت المحل ديالك؟ بيتزيريا كاسامار طرفايه. وهذا دابا سيمتيير ديال السلحفات. السلحفات البحريه تتميز على واحد لا كاراباس اللي قدها قد السخط. طير اكزوبيري هو كان بيلوت 1927 28 جاو للطرفايه، حلم واحد الكتاب ديال الكتاب خامس حلموهم في الطرفايه. والمساله اللي كاينه دابا بنادم تيعرف، هو تيعرف هذا الكتاب تاع لو بتي برانس، ولكن قليل اللي تيعرف بانه هو جا وكتبوه هنايا في المغرب. قليل هو روائي وبارز جوي، وحتى شارك ولا حتى في الحرب العالميه الثانيه. شارك لانه هو دار ما يسمى بالايروبوستال، واللي بزاف تاع الناس ما تعرفش. الايروبوستال كانت البوسطه ديالهم ما بين اوروبا وافريقيا. كان يجي من تولوز الى دكار الى صالوي. كاين احتفال ديال الايروبوستال تيجمعوا فيه التيار، تيديروا عاوتاني تولوز دكار بليسكال ديالهم هنا في طرفايه. كيجيو هنا كيديروا واحد الاحتفال كبير بالنسبه رواد ديال احفاد ديال انطوان دي سانت-اكزوبيري. اوكي. وكيباتوا هنا وكيمشيو. واه تبارك الله. الله يسلمك. تبارك الله. سي مبروك، شكرا جزيلا سيدي. حنايا دابا وسط اول سينما ديال الصحراء. اول سينما في الصحراء تبنات في 1920. في 2018 كونفيرتي اون تواليت. اش بغيتو نقول لكم؟ سي دوماج. شوف اون اريف ميم ا فوار تماك الفوق لو ستيل داركتيكتور
دونك سي كونستروي باغ لي اسبانيول وتنشوفوا دابا لي شاربونت ديال الخشب ديال السقف. هادي نورمالمون لا سال فين تيكون مريح بنادم. تماك او فون فين كان ليكران، وهنايا الفوق لا سال دو بروجيكسيون، اونسيان سال دو بروجيكسيون دابا ولات طواليت. ما طلعوش تماك الفوق الا عمركم جيتوا هنايا، خليكم هنايا لتحت كرويامون. دابا شادين الطريق من طرفايا vers le nord الشمال، غادي نوقفوا في جو بونس لون دو مي زون بريفيري في المغرب كاملو اللي هو لو بارك خنيفيس ou communément connu بلو نو تاع لا لاغون دو النعيله. لا لاغون دو النعيله دايره بحال واحد لوازيس في الصحراء ومعروفه بزاف بلو فلامون غوز وبزاف تاع لي زوازو تيجي بنادم بلي جوميل ديالو وداكشي اي الريبرتوري لي ديفيرون تيب دوازو اللي يقدروا يكونوا في هاد المنطقه ديال الصحراء. اتس واد الواعر هذاك النور نمشيو لذاك البحر. ضروري نمشيو لذاك البحر. ضروري. دونك دابا حنايا فتنا اخ النير بون ديزان دو كيلومتر ووقفنا في لومبوشور تاع واحد الواد اللي سميتو الواد الواعر. كاين حتى شي واحد حدانا. دونك هنا اماغيباس تيبانو بزاف تاع لي غروت تحت من لافاليز اللي طلعتو نيشان على البحر. سوبر جورني. دونك دابا حنايا يلاه فتنا طنطن، باقي عندنا تقريبا 3 سوايع ونص 4 سوايع باش نوصلوا لاكادير. Is it recording? Yeah. كو هانيا بخير. كنا صايقين داخلين من where did we have dinner? Disney. Oh. Dinner was in طنطن. فوالا شدينا طنطن طواله وحده. قول ميم وصلت لتيزنيت جاني واحد العيا خيالي الكاو تكنيك. دونك وقفنا في واحد ريزورت، واحد البلاصه واعره. وي it was a resort. It was a 5-star gas station. نعسنا في احسن ستاسيون، في احسن جبتنا الكرسي، في احسن طلعنا الشراجم، في احسن سدينا البيبان. بوا احسن 4 تاع السوايع نعاس جو بونس ضربنا سي ديرني طون. فانتاستيك. دونك وي نو جامي كوندوير والواحد يكون عيان الحمد لله. وإلا لقيتو تنعسو في ستاسيون سا فوز ايكونوميز دو لارجون تاع لو اير بي ان بي ولا تاع لوتيل ولا تاع لي زابارتمون. After a night of sleeping in a car, this is my tea ability. الناس كلشي اللي شافوا هاد الابيزود everybody is wondering اش كتجيك هاد السيده. سو شكون نتيا؟ أنا سميتي إيرين، أنا طالبة في البرنامج دكتوراه في الأمريكان، و أنا صاحب ديال نابيل، ودابا أنا في واحد سفر في كل المغرب، ماشي كل، ماشي غير في الجنوب، جنوب المغرب. صافي. مزيان. شنو هي احسن بلاصه اللي شفنا في الجنوب؟ هاد المره ممكن كتجبني مدينه الرفاية بزاف، كاين بزاف الناس شريفين، ولكن ديما الجزيره زوينه بزاف في البحر رام الله وكيفاش كنقولوا ارت القوس. حنايا دابا قربنا نوصلوا لاكادير. اون فا ايسيي دو فير اون بوتيت جورني على لا بلاج. غادي نقلبوا في انزا واش كاين واحد لومبرانت ديال الديناصور. ابارامون يا دي فيستيج دو ديناصور هنايا في المغرب، واحد فيهم اوتور دو لا ريجيون داكادير. غادي نمشيو نقلبوا عليه. ابار سا الحمد لله صافا يتوب.
نايس. Une là. Là, tu vas juste là. incroyable. Ah oui. Tu vois? هذه أنثى صغيرة ديال التيروفود. سيا. هما 3 ديال الأدوا. وهما لي كويس عندهم كبار. ياك لا فاصون ديال لا مارك ديالهم عندهم كلهم كنعتبروها بلوستي. كيمشيو بحال هاد الشكل وغادي. Ce sont les griffes. À la recherche, elles font comme le coq. الاسم ديالي سمير بنطيان وعند الساكنه ديال انزا ومسؤول الحراسه ديال الاطارات وكندوز الميساج و سان في بليزير. الله سبحانه وتعالى بغانا ان نعرفوا هذا الخير هذا اللي كان في بلادنا وهذا الخير اللي عاش هنا ومازال ما كاينينش هنا. وعلاش لا الانسان يجي يدي فكره العلم نور كما كيقولوا شي انسان وشي حاجه اللي هي جديده راه نوفو على العقل. هاد الاستوار ديال لي ديناصور ديال الجوراسيك زعما انا خاصه جربت هذا الخير هذا ودابا عندي لي ديسان راه لاعب على لي ديناصور ماشي انني خدام في لو سيت لا داك لو سونتيمون اللي عطاوني هاد لي زونبرانت وهاد ليستوار تاع لي ديناصور وتيستيو ونجربوا ان شاء الله ويكون خير والله برهان ها هو قدامكم. وبالنسبه للفيسبوك ديالي الا بغيتو تشوفوا مستجدات ديال انزا ولا ديال لو سيت هذا سمير بنطيان وانزا راه الصراحه راه محتاجه لكم جيو وزوروها وبما انكم كتزوروها راه كتحس وربي فوق منا كيحس وكيزيدنا الخير على الخير وهذا هو البيور تاع لا في. وتبارك الله عليكم وباي عليكم ميرسي بيان. ميرسي يا حبيبي. بزاف صافي بليزير. توب. تبارك الله عليك. Salut. Allez, c'est parti mon kiki. C'est parti mon kiki. Donc ça c'est mototaxi plage 17 Agadir. Donc voilà, moi ça marche bien tous les jours, j'ai une centaine de clients, je les ramène du parking à la plage. Voilà. Super les amis, donc voilà, 2000 km في 3 ايام magnifique. Enfin, j'ai eu l'occasion de faire le musée Saint-Exupéry. Surtout que le premier cinéma fleu désert, les Espagnols, aussi que un des plus grands rassemblements d'empreintes de dinosaures. الحجر كاين هنايا عندنا في المغرب هادشي ما كنتش عرفتو تكتشفوا في 2014 دونك سي سوبر. مي خلاصه القول هاد التراث اولا خاص حنا المغاربه نعرفوه واوسي خاص يتحتفظ عليه كو سو سوا اترافير نو ولا كو سو سوا اوسي اترافير لي زوتوريتي. اخر حاجه اوسي خاصنا نحتفظوا على لي زومبوتياج حنايا خارجين من اكادير. دونك فوالا je vous donne rendez-vous à Marrakech. Abonnez-vous à la chaîne. Erin, one last word. Slama, it's nice to see you guys. Bye. E-top. Donc voilà. Shukran jazilan. Nabil Skili sur YouTube, sur Facebook, sur Instagram ou Fras Derb. Surtout Fras Derb. Nabil Skili.